السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. رابط موقعك برنامج ادسنس. اكيد هسه انت دايخ وحاير شو تسوي، يعني هاي الامور معقدك ورا ما سويت ادسنس، فماكو شخص دا يشرح لك شنو تسوي. يا اخوان، الطريقة كلش سهلة وموضوع بسيط وما يراد كل شيء، بس سبونج بوب. ها ها. يا اخوان، شوف رابط موقعك برنامج ادسنس. هو شنو اصلا رابط موقعك؟ هو شنو اصلا الموضوع؟ هو شنو هو؟ لحد الان انت اكيد ما عارفه او كل شخص يعرفون. يا اخوان، هو هذا شنو اصلا؟ مثلا انت، لا اعيد من هنا، كتبت لابتوب كمثال، انا كتبت لابتوب، من اجي واضغط عليها، هذا شنو؟ هذا متجر الكتروني، هذا متجر، يعني هذا يسمونه متجر. فاذا شفت انت مثل كمثال انت صانع محتوى تريد، اكو اشخاص، انطيك مثلا، انت ما اعرف شلون يكون، اشخاص يسوون يروجون بالمحتوى مالتهم، يحطون متجر الكتروني، فنفس هذا ياخذ مثل، يعني ياخذ الرابط مالته، ياخذ الرابط مالته، وين يخليه؟ يخليه هنا، يجي هنا ويعطي لصق شيء، فما يحتاج تربطه باي شيء، تمام؟ وتخلوه هيك، تمام؟ هي اصلا ما يحتاج كل شيء. هيا شفت الموضوع كلش سهل والله، ما يحتاج كل شيء. احنا نوصل نهاية الفيديو، لا تنسون تشتركون بالقناة، ولا ما كنت مشترك هم ما عمي لا تشترك، بس خلي لايك وخلي تعليق شنو رايكم بالفيديو، لان ماكو شخص شارح طريقة كلش سهلة وما يحتاج اي تعقيد.